تستمعون الآن إلى برنامج معا ننهض مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع برنامج معا ننهض تحت عنوان حلقة اليوم ستكون إن شاء الله تحت عنوان مقومات التصور الإسلامي. وفي الحلقات السابقة تحدثنا عن مسألة التصورات وعلاقتها بالنهضة أو النهضة والتصورات، وتكلمنا عن أهمية التصورات في كل نهضة، كما تحدثنا عن النهضة الأوروبية على وجه التحديد والمراحل التي مرت بها في تصوراتها، وذكرنا بأن هنالك 3 عوامل ظلت في النهضة الأوروبية تتفاعل وتقترب أحيانا، تتصل ببعضها أحيانا، تنفصل عن بعضها أحيانا، وهي تصور الدين والعقل والحس. وذكرنا بأن النهضة الأوروبية انتهت في نهاية المطاف إلى شقين أساسيين: الشق الرأسمالي والشق الاشتراكي أو الشق الطبيعي والإنساني. وذكرنا بأن هذه ثنائية الرأسمالية والاشتراكية انتهت منذ أواسط القرن العشرين تقريبا إلى أحادية مركزية. وهنا لما أتكلم عن نهاية الثنائية لا أتكلم عنها النهاية السياسية، لأن النهاية السياسية قد تكون على الأقل مع سقوط الاتحاد السوفيتي، ربما سقطت المنظومة الاشتراكية وبقيت بعد ذلك المنظومة الرأسمالية متصدرة للمشهد العالمي ولا زالت. ولكن أقصد بأنه على مستوى المعارف والأفكار والتصورات والفلسفات يكاد يكون المفهوم الغربي عموما تم اختزاله إلى حالة واحدة، وهي الحالة الطبيعية، أي مركزية الطبيعة. وظل الإنسان أحد تجليات الطبيعة، يعني الإنسان يدرس ضمن الحالة الطبيعية ويتم التعامل معه ضمن هذه الحالة الطبيعية وفروعها. وتم كما ذكرنا في الحلقات السابقة تنحية الإله. وهنا لما أتكلم عن تنحية الإله أي على مستوى التصورات وعلى مستوى الأعمال على الأقل يقوم بها الإنسان في إطار النهضة، يجب أن لا يستحضر هذا البعد الغيب وبعد الله سبحانه وتعالى وشريعته وأحكامه وإرادته. هذه المسألة على كل غير حاضرة في التصورات الغربية. وبالتالي مسألة التصورات الوجودية العلمانية يمكن أن نقول بأن التصورات نحو الإله والرب عمليا ونظريا انتهت إلى أمرين. الأمر الأول هو الاعتراف السلبي، يعني ما انتهت إليه الحضارة الغربية وما انتهت إليه على الأقل النظرة المادية الطبيعية فيما يتعلق بالإله وبالخالق، انتهت إلى واحد من أمرين: إما الاعتراف به كرب وخالق، وأن هذا الكون له خالق وله رب، ولكن هذا التصور تصور سلبي، بمعنى هذا الرب لا علاقة له بعد أن خلق هذا الوجود وخلق هذا الكون الفسيح وخلق الإنسان، لم يضع له خارطة طريق ولم يضع له منهج للحياة ولم يضع له رسالة ولم يرسل له رسل، ولم يكن هنالك بعدا غيبيا فيما يتعلق بالمسؤولية اللي هو الدار الآخرة والحساب من جنة ونار. هذا الجانب، ويمكن أن نطلق عليهم هذا الطرف بالذات يمكن أن نطلق عليهم الربوبيين، بمعنى يؤمن بأن الله رب وخالق ولكنه لا يؤمن به آمرا وناهيا ومشرعا وحاكما ومرسلا للرسل وتخضع له البشرية في قوانينه، هذا لا يؤمن به، فهؤلاء ربوبيون. والربوبيون لا يكادون يختلفون كثيرا من الطرف الثاني، يعني سنلاحظ أنه من ناحية، لأن كثير من العلمانيين عندما تناقشه في بعض الأمور يقول لك أنا لست ملحدا، بمعنى يؤمن بأن هنالك رب، يؤمن بأن لهذا الكون رب ويؤمن بأنه له خالق، ولكن لا ينظر إلى أن الخالق يتدخل في تصرفاته لا بالأمر ولا بالنهي. فهؤلاء هم
الربوبيون، وهذا التيار واسع جدا. ربما هذا التيار قد يكون اقتحم حتى المؤسسات الدينية، يعني ربما حتى المؤسسات الكنسية الدينية ربما دخل إليها هذا التيار وصار يحتل مساحات منها. التيار الثاني وهو التيار الذي أنكر تماما وجود الإله، وأنكر وجود الرب، وأنكر وجود الخالق، وتعامل مع الطبيعة باعتبارها الأول والأخير. وهؤلاء هم الماديون الذين قالوا لا إله والحياة مادة، وخاصة على رأس هذه الطبقة الماركسية على وجه التحديد، فإنهم نظروا إلى مسألة الخلق بأنها ابتدأت هكذا، وهذا طبعا إشكالية كبيرة على كل فيما يتعلق بالتصورات. ولكن ما أريد أن أقول بأن هذه الحالة سواء كانت حالة الربوبية أو الذين يعترفون بربوبية الله ولا يعتبرون بعد ذلك أن هذا الإله يتدخل في شؤونهم، أو الذين ألحدوا به، فالنتيجة واحدة. يعني النتيجة أن الله الذي اعترف به الطرف الأول أو الله الذي أنكره الطرف الثاني، النتيجة واحدة. الطرف الأول لا يراه فاعلا ومؤثرا ومريدا وحاكما، والطرف الثاني لا يراه موجودا أصلا، وبالتالي انتهى إلى دائرة النكران والجحود، وأحلوا كل ذلك، أحلوا الطبيعة مكان الإله. ولعل مقولتهم الشهيرة في ذلك لا إله والحياة مادة، ومقولتهم الثانية الدين أفيون الشعوب، فتعاملوا مع الأديان باعتبارها نوع من السحر، نوع من الأساطير، نوع من المخدرات. يعني كما هنالك مخدرات تخدر العقل البشري وتخدر الإنسان في تصرفاته، فكذلك نظروا إلى الأديان من هذه الزاوية. وبالتالي تماما نحوا الإله ونحوا الدين عن مسارات الحياة. هذا باختصار فيما يتعلق بالشق الأول، وهو التصورات المادية للحياة. هذا بطبيعة الحال سيكون له تأثيره في النهضة، سيكون له تأثيره في النهضة وفي غايات النهضة وفي أولويات النهضة وفي قيم النهضة وفي أخلاقيات النهضة. يعني ليس ترفا فكريا ونحن نتكلم عن هذه التصورات حتى لا يتصور الناس بأنه والله نبتعد كثيرا عن الموضوع. لا، هذه المسائل لها تأثير مباشر على السلوك الإنساني. فالإنسان الذي يؤمن بأن هنالك إله وهنالك خالق، وهذا الخالق حكيم ورحيم ومدبر، وهذا الخالق أرسل رسل وأنزل كتب، وهذا الخالق جعل هنالك لهذه الحياة الأولى جعل هنالك حياة أخرى سينتقل إليها الناس. هذا التصور بهذه الصورة يختلف عن الذي يتعامل مع النهضة باعتبارها حالة دنيوية محضة لا علاقة لها بمحطة الغيب. ليس هنالك لا غيب إلهي ولا غيب من حيث الجنة ولا غيب من حيث المسؤولية جنة أو نار، ولا هدف أيضا لهذه الدنيا من حيث أن يوضع لها هدفا ساميا وغاية كبيرة. فسنلاحظ بأن هذه المسألة على كل ستكون لها تأثيراتها على السلوك الإنساني. فمثلا سنلاحظ أن الحالة المادية ستنتهي بطبيعتها إلى نوع من المنافسة، نوع من السباق، نوع من عبادة الذات، نوع من الاستقواء على الآخر بأي شكل من الأشكال. وربما تنتهي الحالة إلى أن الإنسان يؤمن بنظرية أن البقاء للأقوى ولا داعي لوجود الضعفاء في الأرض. هذه ربما تنتهي الفلسفات المادية إلى هذا النوع، وبالتالي تنبع عن ذلك أيضا سلوكيات كثيرة جدا فيما يتعلق بسلوكيات الإفناء والإهلاك، وهو أن ما لا داعي لوجوده ولا داعي لبقائه ولا مبرر أصلا لوجوده، لأنه البقاء فيها للأصل، البقاء ليس للأصلح، البقاء للأقوى. فحينها ستكون هنالك سلوكيات أيضا نابعة من هذا الاتجاه. فالشيء الذي أريد أن أؤكده بأن مسألة التصورات مسألة مهمة جدا في السلوك الإنساني، مسألة مهمة جدا في تصرفات الإنسان، مسألة مهمة جدا في نهضة الشعوب وطبيعة نهضتها والحضارة التي ستنتهي إليها، كل ذلك في هذا الاتجاه. وبالتالي نحن نركز يعني في مسألة التصورات في هذه الحلقات. ندخل اليوم إن شاء الله في الجزء الثاني أو المحور الثاني من موضوع التصورات، وهو التصورات فيما يتعلق بالتصور الإسلامي. وسيكون لنا إن شاء الله حديث عن مقومات التصور الإسلامي وعن خصائص التصور الإسلامي. يعني سأحاول إن شاء الله أن أفصل بين الأمرين. فيما يتعلق بالمقومات الأساسية للتصور الإسلامي قسمتها إلى 4 مقومات، ويمكن على كل الناس أن تزيد أو تدمج أحيانا وقد تفصل أكثر، لكن أنا قصدت أن تكون رباعية. وهذه الرباعية قسمتها: المحور الأول هو محور الحق،
أي محور الإله والخالق والمعبود والواجب الوجود جل جلاله. هذا هو المحور الأول فيما يتعلق بالتصور الإسلامي. بمعنى إذا كانت المادية انتهت بنا إلى يعني الإيمان بوجود الرب ولكن عدم الإيمان بفاعليته، أو انتهت بنا إلى غياب الوجود أصلا الإلهي وغياب الوجود وجود الرب ووجود الخالق، وبالتالي تبدأ من الحالة المادية وتنتهي مع الحالة المادية، فإن التصور الإسلامي سنلاحظ بأن أول محور وأول مقوم من مقومات التصور الإسلامي هي مسألة الإله، مسألة الخالق، مسألة الرب، مسألة الله، وهو الحق جل جلاله. فالقسم الأول هو قسم الحق أو قسم الإله أو قسم الرب جل جلاله. مقابل هذا الجانب مباشرة المحور الثاني هو محور الخلق. إذا كان محور الأول محور الحق أو محور الله محور الرب، المحور المقابل هو محور الخلق. والخلق هنا إن شاء الله سنتكلم فيها عن خلق الإنسان وخلق الكون والطبيعة وأقسام الخلق بشكل عام وخصائص هذا الخلق، والتصور الإسلامي القائم على الفصل التام ما بين الخالق والمخلوق، وما بين الموجد الأول وهو الله جل جلاله، وما بين المخلوقات والممكنات التي تتجدد بطبيعة الحال، ما بين الخالق الذي لا يحتاج إلى سبب لوجوده وما بين المخلوقات التي محتاجة إلى سبب لوجودها، ما بين الخالق الأزلي الذي ليس لا ننطلق في وجوده من نقطة زمن معين إلى نقطة الزمن بالنسبة للإنسان، وهي ما تحدثنا عنه في واحدة من الفقرات حول مسألة السيرورة، والسيرورة علاقتها بالزمن والكينونة علاقتها بالذات. النقطة الثالثة أو المحور الثالث في موضوع التصورات التصور الإسلامي هو موضوع المسيرة الإنسانية. والمسيرة الإنسانية هنا أريد على وجه التحديد أن أتحدث هل هذه المسيرة الإنسانية القاصدة إلى الله سبحانه وتعالى، أو هذه المسيرة الموجودة على الأرض أيا كان قاصدة إلى الله وغير قاصدة إلى الله، هذه المسيرة الإنسانية أو ما نسميه في النهاية الاستخلاف الإنساني محكوم برسالة، محكوم بشريعة، محكوم بقيم، وهذه القيم وين منبعها وين مصدرها؟ هل مصدرها الطبيعة؟ هل مصدرها الإنسان؟ هل مصدرها غيب مطلق متعالي متجاوز للحالة الإنسانية؟ وبالتالي المسيرة الإنسانية إن شاء الله سنقف عليها فيما يتعلق بما أسميه بكتاب النهضة أو كتاب المسيرة أو كتاب الحضارة. يعني في نهاية المطاف هل الحضارة التي سننطلق منها أو النهضة التي نتطلع إليها على ما ترتكز في مرجعيتها، هل مرجعيتها مرجعية متجاوزة متعالية مرجعية غيبية، أم هي مرجعية إنسانية بمعنى البشر هم الذين يرتبون أحوالهم كما يشاءون، أم هي مرجعية الطبيعة وبالتالي الطبيعة وقوانينها هي الحاكمة على حركة الإنسان ووجود هذا الإنسان على هذه البسيطة. هذه على كل المحور الثالث. ثم المحور الرابع في مسألة التصور الإسلامي للكون والوجود هو مسألة المصير إلى الله سبحانه وتعالى، وهو أن الخالق والخلق والمسيرة الإنسانية تنتهي في نهاية المطاف في التصور الإسلامي إلى ما يصار إليه الناس بعد ذلك، وهي الآخرة والجنة والنار والجزاء والحساب. لو استطعنا إن شاء الله بإيجاز أن نوجز على الأقل في حلقاتنا إن شاء الله حلقة اليوم والحلقات القادمة هذه المحاور الأربعة، يستطيع المسلم بعد ذلك أن يتصور أين يمكن أن يختلف مع القوى الأخرى مع التصورات الأخرى وأين يلتقي معها، وهل بالإمكان فعلا هذه التصورات المتباينة المتناقضة يمكن أن تدمج في حالة واحدة لتخرج لنا نهضة معينة، أم أنه لا بد أن تكون هنالك صورة واضحة في التصورات، صورة واضحة في الأفكار والأطروحات والمشاريع، وبالتالي هذه ستنتج لنا مولودا معينا وهذه ستنتج لنا أيضا مولود من نوع آخر. لأن يعني للأسف كثير من الناس طبعا يعني أحيانا قد ينزعج من هذه التباينات أحيانا، فيريد أن يكون والله ليش ما نحن نفكر مثلا في أن يكون هنالك نوع من الخلط أو محاولة التقريب. قضية التقريب هذه على كل الآن في برامجنا هنا ليست محل تبني، بقدر ما حريص في هذه البرامج أن نعرض الإسلام كما هو وأن نعرض رسالة الله سبحانه وتعالى كما هي، وعلى الإنسان المكلف أن يدرك بأن نجاحه في هذه الحياة
وعدم شقائه بل سعادته وطيب الحياة في الدنيا هو بالاستجابة لرسالة الله سبحانه وتعالى، وبقدر استجابته لرسالة الله سبحانه وتعالى يكون سعادته وتكون حياته الطيبة وتكون نجاته في الآخرة وفلاحه في هذه الدنيا. إذن هذه تقريبا مسألة إن شاء الله النقطة الأولى أو على الأقل العناوين الأساسية لمسألة مقومات التصور الإسلامي: محور الحق جل جلاله، محور الخلق، محور المسيرة وهي مسألة الرسالة وتصورات الإنسان والحاكمية عليها. النقطة الرابعة هي مسألة المصير إلى الله سبحانه وتعالى. نخرج فاصل إن شاء الله ونعود إليكم بعد قليل، فكونوا معنا. لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات ليصل إلى جمهوره، ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج معا ننهض مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نواصل إن شاء الله ما بدأناه من محاور التصور الإسلامي، وذكرنا بأننا إن شاء الله سنتكلم في قضية مقومات التصور الإسلامي حول 4 محاور: المحور الأول الحق، والمحور الثاني الخلق، والمحور الثالث هو المسيرة إلى الله سبحانه وتعالى، والمحور الرابع هو المصير إليه جل جلاله، وأن إلى ربك المنتهى وأن إلى ربك الرجعة. نبدأ اليوم إن شاء الله عن المحور الأول، وهو محور الحق جل جلاله ومفهوم الحق أو مفهوم الله سبحانه وتعالى والرب. تبحث كافة العلوم والمعارف عن مسألة الحقائق وماهيتها، يعني أكثر ما يشغل العلماء ويشغل المراكز البحثية ومواقع المختبرات العلمية، أكثر ما يشغلهم هو مفهوم محدد، وهو قضية الحقيقة. الوصول إلى الحقيقة كما هي، بعيدا عن الأوهام النفسية أو بعيدا عن الأخطاء العقلية التي يمكن أن تنشأ، أو بعيدا عن التصورات والتوهمات التي تطرأ على النفس البشرية. فالحقائق أو العلوم تبحث، العلوم والمعارف تبحث عن مسألة الوصول إلى الحقيقة، وتتخذ في سبيل الوصول إلى الحقائق تتخذ جملة من المصادر المعرفية وجملة من المناهج البحثية، وتتباين عموما المصادر وتختلف المناهج من حيث بطبيعة اختلاف المنطلقات واختلاف المراجع واختلاف الفلسفات واختلاف أيضا خلفيات الباحث الذي يبحث في الحقيقة.
فهنالك من يعتمد المنهج العقلي في الوصول إلى الحقيقة، وهنالك من يعتمد المنهج التجريبي اللي هو الحسي في الوصول إلى الحقيقة، وهنالك من يعتمد مسألة الفطرة في الوصول إلى الحقيقة، وهنالك من يعتمد الوحي في الوصول إلى الحقيقة. ويمكن أن تكون كلها مداخل للوصول إلى الحقيقة، ولكن أحيانا يتباين الناس في مسألة الوصول إلى الحقيقة من حيث تضييق مواعين ومصادر، أو على الأقل السبل والمصادر المؤدية إلى الحقيقة. منهم من يحصرها ويضيقها، ومنهم من يوسع في هذه المصادر. فمثلا الذين يعتبرون مصادر الحقيقة وما ثبت بالحس والتجربة، هؤلاء طبعا ضيقوا المساحة بحيث والله لا يثبت عندهم على الحقيقة إلا ما ثبت بالحس، حواس الخمس، وبالتجارب، وبالتالي ضاقت عندهم مساحة العلم ومساحة المعرفة بقدر ما ضيقوا على أنفسهم. الذين مثلا يقولون بأن الحقائق يمكن أن نثبتها بالعقل أيضا كما نثبتها بالحس، وبالتالي يدخلون الحقائق العقلية مع الحقائق التجريبية والحسية. هنا تتسع بطبيعة الحال المدارك والمواعين والمصادر، وبالتالي أيضا تتسع المعارف العلم. ثم إذا ذهبنا أكثر لنقول بأن ما يمكن أن تثبت به الحقائق هو العقل والحس والتجارب والوحي المنزل من الله سبحانه وتعالى. وهنا سنلاحظ أن مساحة المعارف اتسعت ومساحة المدارك اتسعت بشكل واسع وبشكل كبير، ولكن يبقى بعد ذلك قوة كل مصدر وقدرته على الأقل في إثبات الحقيقة. فالعقل إلى أي مدى يستطيع الصمود، وما هي المساحات التي يجول فيها العقل لإثبات الحقائق، والتجارب الحسية أيضا إلى أي مدى. لأننا أحيانا وصلنا مثلا في المنظومة الغربية، خاصة المنظومة المادية، وصلنا إلى منزلة أن القضايا الحسية نفسها غير مسلم بها عندهم، ووصلوا إلى نوع من السفسطة ونوع من مسألة الشك في كل شيء. تقول للشخص هل أنت موجود؟ يقول لك والله لا أدري هل أنا موجود ولا غير موجود. فكيف بالغيب الذي لا يراه؟ إذا كان هو يشك في المرئي ويشك في المحسوس ويشك في الملموس، تقول له هل هذه برتقالة أمامك؟ يقول لك والله يا أخي لا أعرف، ربما تكون برتقالة وقد لا تكون. لماذا؟ لأنهم تعمقوا في موضوع الشك إلى درجة أنهم صاروا يتعاملون مع كل شيء بالنسبية. يعني يمكن أن يقول لك هذا الذي تراه أنت أبيض، أنا لا أراه أبيض، أنا ربما أراه بمنظار آخر، وهكذا. فعلى كل وصلوا إلى مرحلة خطيرة جدا فيما يتعلق بالنسبية، إلى أن جعلوا حقائق الوجود كلها نسبية. تسأله عن نفسه وجوده نسبي، تسأله عن حقائق الطبيعة وجودها نسبي، فما بالك بحقائق الغيب التي لا يعترف بها أصلا لأنه لا يراها. ثم انعكست هذه النسبية في التصورات وفي تقرير الحقائق، انعكست أيضا فيما يتعلق بالسلوك الإنساني. فصار مثلا ليس هنالك مسلمة أخلاقية، فالأخلاق صارت نسبية. الكذب ما رأيك فيه؟ والله يا أخي يقول لك الكذب نسبي، يمكن أن تكون في بعض المحطات صادق وفي محطات أخرى يمكن أن تكون كاذبا. الفواحش يقول لك والله نسبية، ما تراه أنت فواحش أنا لا أراه فواحش. الربا ما تراه أنت، يعني الحلال والحرام، يقول لك ما تراه أنت حلالا أنا لا أراه، وهكذا. فانعكست التصورات على مستوى السلوك البشري، لننتقل بالنسبية في التصورات إلى النسبية في السلوك الإنساني. وهذه ليست مسألة، يعني أنا لما أتكلم عن قضية التصورات وخطورتها، وأؤكد دائما على مقولة ابن القيم عليه رحمة الله: مبدأ كل علم نظري وعمل اختياري الخواطر والأفكار. هذه التصورات التي نراها نحن يعني أحيانا نوع من الذهاب في الخيال أو نوع من التنظير، لكن سنلاحظ أثرها في السلوك الإنساني بشكل كبير. أي خاطرة تخطر عندك وترسخ في عقلك تتحول إلى سلوك إنساني. أي مفهوم لمسألة الحق وغير الحق، الثبات وعدم الثبات، النسبية والإطلاق، لها أيضا في حياتك اليومية لها أيضا يعني تأثير كبير جدا. ولذلك تلاحظ حتى الآن في حياة المسلمين انتقلت كثير من المفاهيم من دائرة الإطلاق إلى دائرة النسبية. ولذلك نحن الآن محور الحق على وجه التحديد أريد أن أتعامل معه بزاوية مهمة جدا، وهي قضية أن الحق هو عبارة عن الوجود الموضوعي في ذاته. يعني هو موجود، انت اعترفت به ما اعترفت به فهو وجود موضوعي. فمثلا وجود الله سبحانه وتعالى وجود موضوعي، بمعنى أن الله سبحانه وتعالى غيب
وموجود، سواء البشرية اعترفت بوجوده أو لم تعترف بوجوده. الشمس مثلا من ضمن عالم الشهادة، الشمس سواء والله الخلق رأوها ما رأوها، اختفت، صارت مشاهدة، جانا الليل جانا النهار، على كل أن الشمس وجودها موضوعي، هي حالة موضوعية موجودة. حتى لو البشرية كلها أجمعت وقالت والله يا أخي لا نعترف بالشمس، فستظل الشمس موجودة. القمر، السماوات، الأرض، الإنسان، هذا الإنسان الذي هو أمامك هو وجود موضوعي، يعني هو حالة موجودة. وبالتالي مسألة الحقائق هي عبارة عن الوجود الموضوعي، ولا علاقة له بمسألة تقييمك أنت. وهنا طبعا لا بد أن نفرق في التصور الإسلامي ما بين قضايا الحقائق وما بين قضايا الأوامر. قضايا الأوامر عندما يقول الله سبحانه وتعالى لك مثلا صلي وصوم وزكي وافعل كذا افعل كذا افعل كذا، هذه الموقف منها إما أن تلتزم أو لا تلتزم، يعني الطاعة أو المعصية، مسائل الأوامر العادية. أما بالنسبة للحقائق الوجودية، الله سبحانه وتعالى عندما يخبرنا عن الحقائق فهو ليس أمامك إلا واحد من أمرين، إما أن تصدق بها أو تكذب بها. ولذلك الله سبحانه وتعالى بالنسبة للأنبياء أمرهم أن يقولوا الحقائق، قل الحق من ربكم، قل الحق من ربكم، يعني الحقائق المقررة من الله سبحانه وتعالى كحقائق غيبية أخبروا بها الناس، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. يعني ليس أمامك بعد أن تقرر الحقائق إلا أن الطرف الآخر إما أن يؤمن بها أو لا يؤمن بها، فإن آمن بها فهو مؤمن، وإن لم يؤمن بها فهو كافر. وهنا الكفر طبعا حالة وصفية، ليست ما نبذ ولا شتيمة. يعني كثير من الناس طبعا يسيء الفهم، يقول لك أنت تكفر وأنت لا. مسألة الكفر نفسها إن شاء الله تحتاج إلى نوع من الوقفة، وهو كثير من الناس يتصور لما تقول له كافر يعني كأنما شتمت أو أسأت، لا، هي وصف بمعنى أنت منكر للشيء الفلاني. فمثلا الذي لا يؤمن بالله فهو كافر به، الذي لا يؤمن بالآخرة هو كافر بها، الذي لا يؤمن بالإسلام هو كافر به، كذلك الذي مثلا لا يؤمن بالعلمانية هو كافر بها، وهكذا. يعني يمكن عملية الكفر والإسلام تنتقل هنا وهناك. فالشاهد أن مسألة العلوم كلها تسعى إلى الوصول إلى الحقيقة. فهذه الحقيقة كما ذكرت بعضهم حصرها في الحس، إنه لا يؤمن بشيء إلا ما كان محسوسا، وبعضهم حصرها في العقل، فلا يؤمن بشيء إلا ما كان معقولا، وبعضهم وسع كما نحن الآن إن شاء الله في موضوع التصور الإسلامي للوجود في مصادره، يوسع الدائرة لدرجة أنه يتعامل مع العقل ويتعامل مع الحس ويتعامل كذلك مع التجارب ويتعامل مع الوحي. وهنالك طبعا مسألة الوحي تغطي مساحات لا يغطيها لا العقل ولا الحس ولا التجربة. وبالتالي هذا التصور الشمولي للمعارف هو الذي يحكمنا في تصورنا للحق جل جلاله، في تصورنا للحق جل جلاله. فيمكن إن شاء الله أن سنأتي إلى مسألة التدليل على الله سبحانه وتعالى عقلا، والتدليل عليه فطرة، والتدليل عليه بالمنقول، والتدليل عليه بالمحسوس، وهكذا. يعني لما نتكلم نحن عن الحق جل جلاله في إطار المعارف سننظر إليها من هذه الزاوية. وبحسب المصادر فإنه تضيق وتتسع دوائر المعارف عند الأفراد والجماعات والأمم. وبالنسبة للتصور الإسلامي فإن أهم مرتكزاته كحقيقة مطلقة هو الله جل جلاله. ذكرنا بأن التصور الإسلامي إذا أبعدت الله سبحانه وتعالى عن دائرة التصور، هنا انتفت دائرة التصور كإسلام. يعني لا يمكن أن أتصور مسلم أو حتى أي شخص متدين، لا يمكن أن أتصور أنه لا يؤمن بالله ويكون هو ويكون هو مسلما. فالمحور الأول في مسألة الإسلام وفي مسألة التصورات النابعة من الإسلام هو الإيمان بوجود الله سبحانه وتعالى. أول خطوة لا تناقش نبوات، لا تناقش رسل، لا تناقش رسالات، لا تناقش أوامر، لا تناقش نواهي. أول قضية هو مركزية الله سبحانه وتعالى في تصورك، هل الله موجود أو غير موجود؟ يعني اللحظة التي تقول غير موجود انتقلت من الدائرة الإسلامية إلى دائرة أخرى، وهي التي تسمى عندنا في الرسالة دائرة الكفر، وهي يمكن أن تكون دائرة مادية، دائرة إلحادية، دائرة ربوبية، على كل إلى غير ذلك، فهي دائرة مختلفة. فمرتكز التصور الإسلامي هو الله سبحانه وتعالى. ثم ذكرنا بعد ذلك مسألة الله، الإنسان، الكون والطبيعة. يعني هذه الثلاثية تقريبا هي التي تحكم على مستوى الكينونة تصورات الإنسان المسلم. أهم شيء فيها الله سبحانه وتعالى.
ثم ونحن نتكلم عن الله عز وجل حتى أيضا تكون الصورة واضحة. علاقته بموضوعنا الذي نحن فيه، علاقته بموضوع النهضة، هو هذا الإله، هذا الخالق الذي خلق هذا الكون وخلق الإنسان وخلق الطبيعة. هل خلقها لغاية معلومة أم خلقه لشيء لا غاية له؟ إذا خلقه لغاية، هل حدد كيفية الوصول إلى هذه الغاية أم ترك الوصول إلى هذه الغاية لرغبات الناس ومؤمزجتهم؟ هل هنالك تشريعات معينة تحكم الإنسان على وجه هذه الأرض، أم أن الله سبحانه وتعالى لا يتدخل في هذا الموضوع؟ هل الله سبحانه وتعالى رب وخالق فقط، أم أنه معبود ومألوه ومحبوب ويلجأ إليه؟ هذه كلها على كل مسائل مهمة جدا في مسألة التصور عن حقيقة الله سبحانه وتعالى. فنلاحظ بأن الحقيقة الكبرى في الإسلام هي وجود الله سبحانه وتعالى، وهو الحق. الله سبحانه وتعالى من أسمائه الحق، والحق أنا ذكرته حالة موضوعية، بنعم وجود موضوعي. أنت استطعت أن تستوعبه، ما استطعت أن تستوعبه، لا يؤثر في وجوده اعترافك أو عدم اعترافك، إيمانك أو عدم إيمانك. فالله هو الله، هو الحقيقة المطلقة جل جلاله، وهو الحقيقة العظمى، وهي الحقيقة الوجودية الكبرى، وهو الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نعود إليكم بعد قليل إن شاء الله، فكونوا معنا. لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات، ليصل إلى جمهوره، ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج معا ننهض مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نواصل إن شاء الله حول ما كنا نتحدث عنه، حول وجود الله سبحانه وتعالى وما يترتب على ذلك، وهو أن لا نستطيع أن نتصور أي تصور إسلامي حول النبوة، حول الرسالة، حول الخلق، حول مهمتنا في الأرض، طبيعة الاستخلاف الأرضي، علاقاتنا ببعضنا البعض، ما لم نجيب على سؤال: هل هذا الكون وهذا الإنسان له خالق أم ليس له خالق؟ وهل هنالك فعلا وجود لهذا الخالق أم أن ليس هنالك وجود لهذا الخالق؟ فتحدثنا نحن عن أهم حقيقة وجودية بالنسبة للتصور الإسلامي، اعتراف بحقيقة وجود الله سبحانه وتعالى، وأن هذه الحقيقة لا يعتريها الشك ولا النسبية، وأن الله سبحانه وتعالى قائم بذاته، وأن الوجود قائم به، وأن حاجة هذا الكون إلى الخالق
هي حاجة ضرورية عقلية فطرية، يعني ليس هنالك من سبيل إلى أن الإنسان ينكر وجود الله سبحانه وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى سمى نفسه جل جلاله الحق. يقول الله سبحانه وتعالى: فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. فالله سبحانه وتعالى وجوده حق واسمه الحق سبحانه وتعالى. وقال أيضا: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وقال سبحانه وتعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. فالله هو الحق المطلق وما سواه هو الباطل الزائل، وأن الله محور هذا الوجود ومحور هذا الوجود في التصور الإسلامي، وأنه مصدر الحقوق ومصدر الواجبات، وأن الرجع إليه والمنتهى إليه سبحانه وتعالى، وأن الخلائق كلها ستنتهي إلى الله ويحاسبها. هذا التصور الأساسي بالنسبة لوجود الله سبحانه وتعالى، ولا سبيل كما ذكرت بأنك تتجاوز هذه المسألة. يبقى مسألة وجود الله سبحانه وتعالى ربما استشعار هذا الوجود أو التدليل على هذا الوجود يتفاوت من شخص لآخر، وقد يتناقش كثير من الناس، مع أن هذه مسلمة أساسية. يعني بالنسبة لأهل الإسلام وأهل الإيمان مسألة وجود الله مسلمة غير قابلة للنقاش. يعني وجود الله سبحانه وتعالى مسألة منتهية، يعني تكاد تكون بديهية وليست مسلمة. يعني البديهية أقوى من فهي بديهية غير قابلة عندهم للاستدلال أو غير قابلة للبرهن. يعني هي وجود الله سبحانه وتعالى يؤمن به أهل الإسلام وأهل الإيمان، ولا تحتاج منهم، هكذا يستشعرونها استشعارا، يحسونها في داخلهم كما يقرون أنهم موجودين، فإنهم يقرون أن الله سبحانه وتعالى موجود. ولكن كما ذكرنا أحيانا بعض الناس ربما مسألة التدليل على وجود الله سبحانه وتعالى تأخذ منهم حيز كبير جدا، الاستدلال على ذلك فطريا، الاستدلال على ذلك عقليا، الاستدلال على ذلك نقليا، والناس كما ذكرت يتفاوتون. وربما حتى أهل الإسلام، يعني هل مسألة وجود الله سبحانه وتعالى على مستوى الفطرة أو على مستوى المعرفة، هل هي معرفة فطرية أم معرفة استدلالية؟ بمعنى هل وجود الله سبحانه وتعالى والتسليم به يعني مسألة لا تستطيع أن تدفعها عن نفسك، فهي مسألة مركوزة في النفس البشرية ولا تستطيع أن تدفعها عنك دفعا، أم أنك محتاج إلى نوع من الاستدلال ونوع من النظر حتى تثبت وجود الله سبحانه وتعالى؟ على كل هذه نقطة يعني تحتاج إن شاء الله إلى نقاش. ولكن ما نريد أن نقوله بأن مسألة وجود الله سبحانه وتعالى الدلائل عليها لا حصر لها، ففي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. وكما قيل: ولا يصح في الأذهان شيء إذا ما احتاج النهار إلى دليل. وتوضيح الواضحات كما قيل أيضا من المشكلات. ونكران وجود الله سبحانه وتعالى ونوع من السفسطة ونوع من عدم التسليم بالحقائق، لأن وجود الخلق دليل على وجود الله. وجود الخلق إذا اعترفنا بأن هذا الخلق وجود حقيقي وله حقيقة موضوعية، فإن وجود هذا الخلق بطبيعة الحال بالمنطق العقلي سيؤدي بنا إلى وجود الخالق جل جلاله. وبالتالي وفقا لقواعد العقل فإن التسليم بالخلق والاعتراف بالخلق كحقائق موجودة يجب أن يؤدي بنا إلى وجود الخالق جل جلاله. ولأن مسألة وجود الله سبحانه وتعالى شديدة المركزية والأهمية في البحث العقائدي، وهو الأصل الذي تنبني عليه كل التصورات والمفردات العقدية والمقررات العقدية، لأنه من خلاله تتحدد نظرة المؤمن لنفسه ونظرته للآخرين ونظرته للحياة ونظرته لمهمة وجوده على الأرض. يعني هذه المسألة، مسألة وجود الله سبحانه وتعالى، تحتل بالنسبة للمسلم نقطة مركزية وأثقل محور في المحاور التي نتناولها هي محور الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن الإيمان بالله سبحانه وتعالى سيؤثر تماما في تصوراتك، وسيؤثر تماما في علاقاتك، وسيؤثر تماما في رؤيتك للوجود، وسيؤثر تماما في نظرتك لوظيفتك في الحياة ومهمتك في هذه الحياة. فالذي أنكر وجود الله له توصيف معين لنفسه، له توصيف معين للآخرين، له توصيف معين للحياة. الذي يؤمن بالله سبحانه وتعالى كذلك له توصيف لنفسه وللآخرين وللحياة والكون. وبالتالي فإن مسألة وجود الله سبحانه وتعالى تؤثر بهذا الشيء، وهذه الحقيقة حقيقة بديهية بالنسبة لأهل الإيمان ولا يحتاج إلى برهنة كما ذكرت، فهي محل اتفاق وإجماع بين أهل الإيمان كافة.
لأنه لا يتصور بقية قضايا الإيمان من غير هذا الركن الأساسي، وهي ركن وجود الله سبحانه وتعالى. لا يمكن أن نتصور نبوة ولا رسالة ولا نتصور جنة ونار وحساب إذا لم نكن نؤمن بأن الله سبحانه وتعالى موجود. ومع التسليم بهذه الحقيقة الكبرى، مع التسليم بوجود الله سبحانه وتعالى بين أهل الإسلام، إلا أن هنالك خلاف حول طبيعة الإقرار بوجوده. يعني كل المسلمين يؤمنون بوجود الله سبحانه وتعالى، كل أهل الإيمان بالله الربوبيين يؤمنون بأن الله سبحانه وتعالى موجود، ما في شك. يعني هذه مسألة بالنسبة لهم مسلمة، يعني بديهية. ولكن يختلفون في مسألة مهمة جدا، وهو هل الإقرار بوجود الله سبحانه وتعالى قضية حضورية في النفس، راكزة راسخة، بمعنى لا تستطيع أن تدفعها عن نفسك مهما حاولت. يعني الإيمان بالله والإيمان بوجود الله، يعني كما أنك تنبض بالأكسجين ويتحرك فيك الدم، وهنالك يعني الطاقة الداخلية في داخلك، وتؤمن بوجودك المادي، ترى أن هذه المسألة أيضا وجود الله مسألة فطرية في داخلك لا تستطيع أن تدفعها، ولا أنت بحاجة إلى الاستدلال العقلي عليها. هذا ربما يكون هنالك خلاف، ولكن لست الآن بصدد إن شاء الله الدخول والتعمق في هذا الموضوع، ولكن أريد أن أقول بأن الرجوع إلى كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة النبي صلى الله عليه وسلم والآثار، وكذلك النظر العقلي، وكذلك دراسة الإنسان كإنسان من حيث مكوناته وطبيعته وسيكولوجية هذا الإنسان، من خلال ذلك ستدرك بأن مسألة وجود الله مسألة فطرية، مسألة فطرية، بمعنى مسألة راكزة في النفس وراسخة فيها، لا يستطيع الإنسان أن يدفع عنه هذا الموضوع. مهما حاول أن يدفعه فإنه يظل أيضا قلق، ويظل تعتمل في داخله هذا الوجود. يعني ما مسألة تستطيع فعلا تتخلص منها بسهولة. مع أن طبعا الملاحدة حاولوا أن يوجدوا نوع من الإجابة على هذا القلق. يعني هم تقريبا لا ينكرون أن والله هنالك شيء في الداخل يزعج الإنسان ويقلقه إذا أنكره. إذا أردت أن تقول الله غير موجود، ستجد نفسك مشتت، ستجد نفسك قلق، ستجد نفسك في خوف، ستجد نفسك في طريق مجهول لا تعرف إلى أين تذهب. وبالتالي حتى الملاحدة الذين لا يؤمنون بالله ولا يؤمنون بالآخرة لا يستطيعون أن ينفوا هذا الموضوع، لا يستطيعون أن ينفوا هذا الموضوع. وبالتالي نحن نقول بأنه الصحيح جزما هو القول بفطرية هذه المعرفة، ليست بكسبية المعرفة، لا، فطرية هذه المعرفة هي معرفة فطرية وضرورية وراسخة في النفس، شأنها شأن كثير من الحقائق والمعارف الضرورية التي لا تتوقف على النظر والاستدلال. هنالك الكثير من الأمور لا يتوقف فيها الإنسان على أنه لا بد تنظر وتستدل، لا. يعني مثلا أنت معروف مثلا من خلال المقدمات العقلية تعرف إما أنك موجود أو غير موجود، هذه مسألة ما قابلة للنقاش. إما أنك تقول أني موجود أو تقول أنك غير موجود. من المسلمات العقلية مثلا أن النصف مثلا الواحد يمكن تقسيمه إلى اثنين مثلا. يعني في مجموعة مسلمات عقلية يؤمن بها الإنسان ولا يحتاج إلى الاستدلال، لا يحتاج فيها إلى الاستدلال. ولكن هذه المسلمة الفطرية التي ذكرنا بأنها مسلمة فطرية راسخة في النفس البشرية، قد تطرأ عليها ما يشوش عليها، ما يشوش صفاءها ويشوش رؤيتها ويشوش تسليمها، فحينها تبقى قضية أخرى. لكن ابتداء الفطرة تقر بوجود الله سبحانه وتعالى، وسنحاول إن شاء الله أن نتكلم في مسألة الفطرة والدلائل العقلية والدلائل النقلية الأخرى التي تؤكد لنا إن شاء الله هذا المحور الأساسي في مسألة التصور الإسلامي، وهو وجود الله سبحانه وتعالى ووجود الحق جل جلاله. ومن خلاله إن شاء الله هذا المحور إذا استطاع الإنسان أن يجليه بشكل صحيح، يستطيع بعد ذلك أن يتعامل مع بقية المحاور إن شاء الله بصورة أكثر وضوحا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا الحق والصواب، ويرينا وإياكم الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي نرى معنى الحياة ولا نزال على طريق
يوم الحصر